خذي هذا ديالي. حسبيه بحال ديالك. انت ال réseau فيه ديما طالع ال charge، 5 ايام، 6 ايام. لو وقف عليك شي شفار كاع ما حدو يداها معاك ويمشي في حالاته. ولكن انا باغا ندوي مع ماما صوت وصوره. هو هو تي الصوت وها الصورة ديال ماما. دوي وبقيتي تشوفي فيه، واخا؟ هذا ديالك. ولكن ما فيش l'incassable او pochette تاع النونوس. هذا هو incassable، هو inflammatoire، هو كل شيء. شدي التليفون. ولكن ما فيش Gmail. Gmail. اخبارك اللي خسرات لك l'afficheur، خاصك 60,000 ريال باش تصايبيه. غنقول لماما تصيفط ليا واحد اخر. وحدي حدي حدي مع لا يشفروا لك، حدي. ما يخرج من الدار، بعد منه انت. دابا لا كانت عندي شي خريجه خليها عندي، ياك؟ لا، في les coordonnées ديالي. وانت راه باقا دريه صغيره، راه غير هيك على القرايه. مالك انت ما كان عندك لا تليفون لا والو، مالك ما قريتي؟ اه صافي، دابا نصيفطهم لك في واتساب. عندي الواتساب عندي. صافي. المحتاجه المصري. المدني دابا هادو ايش كيدويو؟ المداخل ديالو، الموارد ديالو، الفئات الفقيره. لمن هم في حاجة لهذا الدعم. بل اللي كيستافدوا في الحقيقه هما كيدويو على تكوين واحد الهيئة عليا لاتخاذ قرارات صارمة في حق كل الايديولوجيات التي تتمتع بالعضوية في مناقشة استيبومولوجية القرن في تحديد العلاقات من جهة، من جهة أخرى كل الإيديولوجيات التي تكون المجتمع في توطيد العلاقات ما بين الاحتكار والمضق في استعجال المجلس الأعلى للحسابات في استنطاق العشب وتكوين أسرة ما بين الإيديولوجيا التي تتحدث عن النطاق في استعجال الرقابة الخاصة بالمعارضة في تحديد الفكس والنطق في استنطاق. بشير مالك؟ راه الضيف اللي دخل دابا ترى تيزيرهم ويدوي لهم دابا على صندوق المقاس. نعطيوها. وهذا tonton مدني غيبقاو يدويو ما يديروش. كيدير. اش كيديروا؟ 500 درهم في الشهر. كيديروا بحال هاد البرامج. راه كيديروا tonton مدني. شنو هي السياسة؟ انت ساهلة. دابا انت فاش كتقراي؟ التحضيري. الدورة الأولى ولا الثانية؟ الدورة الثانية. شنو قلت لك غنشري لك إلا نجحتي في الدورة الأولى؟ بيكالا. اش درتي في الدورة الأولى؟ نجحت. شفتي شي بيكالا؟ لا. راه هادي هي السياسة. دابا الا لبست تريكو بيض ولحت فوقو جاكيطه ديال ال cuir كحله وسروال ديال الجين زرق تجيني مزيانه. حيد حيد ديك الجاكيطه ديال ال cuir. هاهي. صافي رد. ضربت كون تهضراش. حيدهم وضرب الاخرين.